سوف أتكلم العربية لأنه اسم المنتدى العربي الأدبي المفتوح. So if you don't understand, I'm very sorry. لأن الشعر راح يكون باللغة العربية pure Arabic. كل الشعراء يقولون لمن يحبون I love you. For myself, I will say I don't love you. أنا لا أحبك. فرحلي وذريني ولتتركي نار الجوى ودعيني. أنا كاذب ومخادع بمشاعري، لا تؤمني أن الصبابة تديني. أسرفت عمري بالقصائد تائها، وضعت في غزل النساء سنيني. أحببت آلاف الصبايا، أرتجي عشقا بجنات الهوى يرميني. فوجدتني بجهنم ألقى الردى، ما من غرى من صادق يحييني. فلترحلي من عالمي يا حلوتي، لا تسرفي بالصبر والتخمين، ولتبحثي عن عاشق لا يدعي، ولتقطعي شك الهوى بيقيني. لازم شوية تشجيع.